صحيح. اليوم نقطة تعادل، تعرف كلاسيكو. يظهر لي كما قلت قبيلة l'organisation défensive تاع l'Étoile كانت excellente اليوم. بالنسبة لنا احنا on a maîtrisé معناها l'adversaire، خليناه معناها في المناطق نتاعو. Pourtant معناها في ال mi-temps الاولاني عطينا quelques cadeaux par déchet technique ولا نعطيو des fautes inutiles ما لازمكش تعطيها، وقلقونا في les balles arrêtées. À part ça ما فماش حاجة كبيرة من l'Étoile اليوم. في ال deuxième mi-temps معناها عملنا les changements اللازمين اللي لازم يتعملوا. يمكن غياب ايمن اللي كان نجم يعطينا des solutions surtout في ال couloir اليسار. يمكن ال méforme شوية نتاع يوسف البليلي كان مضروب وراجع blessure من l'équipe nationale. هيثم مازال كي رجع معناها من blessure. سعد زاد كيف كيف ما كملش الاصابة نتاعو كيف. ما نجمش ن confirmer لك توا donc مازلت ما حكيتش مع staff médical، mais ان شاء الله ما تكونش blessure grave شوية اللي باش تبعدوا على l'échéance المهمة اللي جايتنا. بالنسبة لنا احنا عملنا اللي لازم يتعمل اليوم. صحيح ما فماش معناها على ال nombre ما كانش فما برشا des occasions، اما كانوا عندنا des occasions nettes اللي كنا نجموا نقتلوا بهم الماتش في اي وقت، malgré اللي كنا نجموا نخسروا الماتش هذا اليوم. خاطر الكل معناها حطينا كل في الكل في اخر الماتش باش نربحوا، وقلقونا l'Étoile ب des contre-attaques، والحمد لله on a su gérer les contre-attaques. De toute façon un point، صحيح خسرنا deux points، mais un point على كلاسيكو. تعرف البطولة يلزمها نفس طويل برشا، ما نقفوش لهنا، نكملوا نخدموا على رواحنا وان شاء الله جاي خير. الموجود معناها في الاصابة نتاع الاصابات وظل التغيير وظل معناها في ظل هذا الكل، نتصور اللي الاولاد ما قصروش، عداو un grand match من ناحية l'engagement، من ناحية القلب، من ناحية العزيمة، من ناحية الرجوليه. اليوم بانت معناها تحس الاولاد كل solidaires. هذا bon في ظرف 48 ساعة، ولكن كنا نتمناو باش نخرجوا بنتيجة احسن من هكا. جات فرص لو تجسمت واحدة يمكن ولا اثنين كنا روحنا بثلاث نقاط. هذا اللي جينا عليه، هذا التعليمات اللي قلناها، رانا ماشيين باش نربحوا حتى ماتش ما احناش راضيين به. ولكن اليوم حتى surtout les jeunes نحب نشكرهم اليوم على المردود اللي قاموا به. C'est pas facile مش تحط des jeunes كيما هكا في ماتش كيما كبير contre l'Espérance في رادس، مجازفة، ولكن هذاك هي الكره، il faut toujours un commencement. واليوم بداو وان شاء الله يواصلوا هكا، وان شاء الله يقدموا مردود احسن في المباريات القادمة. الاصابات قلقت شوية، شفناك في الاخر كانك سالت الشيخاوي كي نجم يكمل المباراة ولا لا، ومن بعد جات الاصابة نتاع صدام. Oui، هذاك اللي قلقنا بصراحة، اللي حبيت نشوف est-ce que الشيخاوي il est capable باش يكمل، خاطر ماك تعرف capitaine والوزن نتاع الشيخاوي في l'équipe عنده قيمة. وزيد صدام زاد كيف كيف اليوم نحب نشكره لانه لعب ماتش كبير malgré اللي n'est pas 100% de ses moyens. Bon الغلبة حاولنا on gère في الاخر دخول الهناشي كنا باش نهبطوا في راس، ولكن الغلبة.